سلام حبوباتي، حبابي، حبيباتي، j'espère que vous allez bien. ما سمحوا لي قبيلاتك parce que التليفون تاعي عيان، خصني نشري واحد اخر ان شاء الله الشهر هذا. Je l'ai acheté 4 fois ولا حاجة comme ça، Amazon bien sûr، نعرف غير امازون انا. المهم parce que يساعدني. وش راح نقول لكم بنات، حابة كان كاين واحد ال message تاني نوجهو الناس هذوما اللي قاعدين كلاشيو فيا. اني مش راح نرجع عليكم parce que انا ما عنديش الوقت، فهمتوا؟ ما عنديش الوقت، عندي قدان خدمة تدار في حياتي. donc vous pouvez parler quand vous voulez، donc vous parlez، ما نقولش حاجة اخرى بفاس ما تات. انا انسانه فضائية فضائيه، فهمتوا؟ فضائيه، يعني ندير واحد هكا كيف واحد ونطير في السماء، ما عنديش الوقت انايا، فهمتوا؟ يعني هذا un simple message، c'est tout. شوفوا، انا حبيت نحكي لكم بنات واحد les histoires هيك صغار هكا، كيما نقولوا مواقف تاع الضحك، مواقف تاع الضحك كيما نقولوا. اللي تحب كيما نقولوا اللي تحب تبعث لي في الانستغرام مكا ديمان 8 موقف هكا تاع ضحك صرالها، تبعتوا لي وانا نحكي باش البنات histoire نضحكوا، c'est tout، voilà. وكي نخرج bien sûr في ال live حنا تاني كي نضحكوا مع بعضنا. المهم كي تحكيو les histoires، كي نخرج انا ندير live نحكيهم لكم ولا نحكي لكم كيما هكا à part، كيما قبيلات كنت نحكي لكم ومن بعد ال live هذاك تقطع. parce que s'il vous plaît البنات كي تدخلوا لايكيو باش ما يتقطعش ال live تاعك، voilà. هي l'histoire تاع قبيلات، هي واحد الطفلة كان عندها واحد حبيبها، donc هي حبت له دير له واحد l'anniversaire spécial. هي حبت تدير له حاجة يعني باش ما ينساهاش، حاجة تخليها له تذكار زعما. المهم حسب روحها ما نعرف انا بلاصة. المهم هي بقات تخمم تخمم شي له cadeau ما نعرفش هو. دخلت في واحد ال groupe تاع الفيسبوك، بدات تهضر مع groupe تاع، قلت لهم تعرفوا pardon فضائية وش بك. المهم بقاو يهضروا مع بعضهم، قلت لهم شوفوا انا عندي problème، يا البنات شوفوا تريقولو تلقاو لي حل معاه. قالوا لا واش كاين؟ قالت لهم انا عندي حبيبي وحبيت ندير l'anniversaire، mais حبيت ندير له حاجة يعني رومانسية بزاف. بقاو يخمموا معاها كل وحده واش elle propose، tout ça. واحد يشري لها بارفان، واحد ما نعرفش هو، واحد un t-shirt، واحد. المهم كل وحده واش قالت. ناضت واحدة مخروطه قلت لها شوفي نقول لك واحد حاجة، وانا ما ديرش l'anniversaire يعني في la plage. قلت لها اختي انا ما عنديش دراهم، عارفني فقيرة وكلش. قلت لها non دابا انا نقول لك واحد حاجة، حاجة فضائية، حاجة simple خلا بلا ما تعذبي روحك وما تسقاملكش الشاريتو. ها نقول لك اش ديري. قلت لها شوفي تروحي طيبي كاطو في الدار تاعك صغير برك وتزينيه كلش وتكتبي عيد ميلاد سعيد، bon anniversaire فلان. قالت لها c'est tout. وتزي زوج صحونه و deux fourchettes، des petites fourchettes ولا cuillères. المهم قلت لها وخلاص، وتدي واحد ال nappe هكا وتروحي حدا البحر هذاك وتشري deux canettes. قالت لها و c'est tout، voilà هذا واش كاين. قلت لها simple. قالت لها والله c'est une bonne idée، حسب راح في المالديف وانا دولة. المهم قالت لها والله فكرة يعني هايلة. بدات هي se prépare، عندها واحد la robe مليحة، خاصها l'écharpe تاعها، خاصها الفولارة parce que هي مديرة فولارة. راحت حوست تاع la couleur كيما هذيك اللي تجي مع la couleur تاع la robe هذيك، وجدت روحها. المهم خمت، قلت انا كون نطيب الكاطو هكا يفيقوا بيا la famille تاعي، يقول لك عطاني منه الكاطو والله من مديات وحاجه كيما هكا. bon قلت انا نروح لواحد la boulangerie moins cher خلا، قالت نشري واحد الكويطو هك صغير c'est tout ونديه معايا، c'est tout. المهم جا نهار الموعود l'anniversaire تاع حبيبه. المهم راحت دات brushing الدنيا. المهم راحت الحمام قبل وكلش كيما تعرفوا البنات. المهم ناضت الصباح دارت الماكياج top لا لا، وهزت واحد الكفيفه هكا في زوج صحينات وزوج فرشات هكا وخرجت. قالت له ماني رايحة عند صاحبتي c'est tout، بالدرك عليها parce que اختها خباتها. donc قالت لك رحت واحد la boulangerie، bon ال boulangerie هكا تاع des pauvres مش تاع des riches هكا. لقيت واحد الكاطو هكا صغير هكا تاع هكا صغير هكا 3 personnes ولا 4 personnes هكا. المهم الشي اللي قدرت عليه. قلت لها انا حندير هذا تاع l'anniversaire ال gâteau حندير لحبيبي زعما. قلت لها si تقدري تكتبي لي فوق منه. قلت لها باح نكتب لك انا. قلت لها شوفي كش ما عندك des bonbons اني ما M&M ولا واش اسمهم les bonbons هذوك الصغار هذوك مدورين. كتبت لها عيد سعيد فلان كيما. خرجت من عند la boulangerie هذيك، راحت، قالت لك faisait chaud، قالت لك سخانه، قالت لك سخانه، ما عندي ما نقول لك. قالت لك ركبت في ال bus et tout ça، ال bus، قالت لك البيس حتى لهنا عامر، ما كانش la clim، y a rien du tout. قالت لك نص قاعد ونص واقف، وراك تعرفوا كيف الحاله، ونص قاعد يدير في la musique. المهم راك عبالكم كيف راك تعرفوا les personnes âgées كيفاه دايرين، les personnes âgées ما ni في روج ni مساكن، الله غالب عليهم ما يعرفوش. المهم قالت لك انا راكبه في ال car، وواحد la vieille هيك معدية مسكينه، قريب دخل فيها الشيفور تاع les bus et tout. قالت لك فرينا، كي فرينا هكا، قالت لك النص تاع الناس اللي كانوا واقفين هذوك طاحوا. طحت انا هكا، انا حكمت، قالت لك روحي، بصح كاين واحد الراجل طاح فوق مني، كي طاح فوق مني طحت انايا. قالت لك كي طحت حسيت بالكاطو هذيك تضرب شويه، فهمت؟ قالت كسيتي من بعد هبطت من البيت هذاك، وصلت للبلاصه هذيك، عيطت له وينك؟ قالت انا نهضر معاه في التليفون، ومن بعد شفتو، جينا تلاقينا هكا. قلت له هيا نمشيو نهبطوا البحر. قال quand même سخانه بزاف، شوفي le soleil et tout، خلينا نقعدو شويه نشربوا حوايج هكا باردين، كوكا ولا اي حاجة هكا، ومن بعد نهبطوا البحر. هي وجدت هذيك، حطت la serviette وحطت، راحت زوز كانات تاع كوكا، وجايبه الكاطو هذاك وجايبه l'anniversaire. المهم قلت احنا هبطنا هكا، برد هيك شوية الحال. قالت لك وحنا هبطنا هكا، وقال لها وش القفه هذيك؟ قالت له ما يهمكش القفه هذيا. قال لها قضيتي الامور؟ قالت له oui، قضية c'est tout، قضيتها في الطريق c'est tout. قالت انا قعدنا كيما هكا، وبديت نجبد، حطيت serviette وبديت نجبد في الكاطو هذاك وبديت نجبد. قالت له bon anniversaire، كل عام انت بخير ان شاء الله، كيما راك فيه يقولوها. المهم قالت لك جيت نحل ال boîte تاع الكاطو هذيك، نلقى المهم الكاطو ذاك كامل ترحى، بقى فيه غير شوية هيك c'est tout. المهم قلت لك ما بقى غير عيد، ما كان ميلاد، ما كان فلان، ما نعرفش هو. قلت لك غضتني روحي، غضتني روحي، غضتني روحي، حشمت حشمت حشمت، وجهي صفار وخضار. قالت لك احنا قاعدين كيما هكا. قال لها معليش، c'est pas grave، c'est le geste qui compte. Bon بقى يهضر معاه كيما هكا يصبر فيها. قالت لك احنا قاعدين هكا، قالت لك واحد الريح يجي، واحد الريح والرمولات هذيك كل جاتنا في عينينا، و les parasols قالت لك بداو يتهزوا والناس يجريو. قالت لك المهم، قالت لك الكاطو هذاك ولا كامل رمل. المهم حكاية كيما هاك البنات، لكن تحبوا الحكايات كيما هاك، مواقف كيما نقولوا صارت في حياتك كيما هكا، حوايج تاع الضحك هكا، تقدروا تقولوا لي البنات وانا نحكيهم et tout. عندي واحد من بعد نحط لكم واحدة اخرى تاني، parce que la batterie ما عنديش بزاف في التليفون تاعي ان شاء الله. ولا واش حنقول لكم tout à l'heure البنات، لكن تحبوا قولوا لي، فلكن تحبوا les histoires كيما هكا صغار et tout، bien sûr عندي des histoires كبار نزيد نحكيها لكم aussi. Donc خليو لي un joli commentaire، un like، comme ça تعطيوني un peu de شوية pêche، comme ça بالك شنو نطلق لكم واحد زوز ولا ثلاثة اليوم ان شاء الله. عندي واحدة خير من هذه تاع اليوم، فهمتم؟ بعد هيا نموت عليكم، à tout à l'heure، bisous.